السلام عليكم خوتي في فيديو جديد. المهم الفيديو ديال اليوم غيكون شي حاجه زوينه، غندوي لكم على واحد التطبيق اللي زوين بزاف، وغندير لكم مسابقه على واحد الحساب سيرفر الشرق. حساب زوين، المهم اللي عجبو الحساب انا نقول لكم الشروط ديال المسابقه وكلشي. وقبل ما نبداو الفيديو كنبغي نشكركم على التعليقات كاملين، شكرا لكم بزاف، شكرا كاع الناس اللي كيدعموني. ونبداو الفيديو باش ما يكونش طويل. نبداو اول حاجه خوتي واللي هي هاد التطبيق. شنو هو؟ المهم انا نقول لكم كلشي في الفيديو. هاد التطبيق زوين، فيه شحال من خاصيه زوين. اول حاجه كندخلوا الخانه الاولى اللي هي هادي، كيطلعوا لكم السلاحات، وبزاف كيدوي عليه في فيسبوك، كيطلعوا لك السلاحات. المهم كتدخل هاد الايماج، كيطلعوا لك تصاور خلفيات زوينين يمكن لك ديرهم في التليفون. كتدخل لهنا كيطلعوا لك مثلا كنتي كتلعب بجوج صباع، كاينين هادو كنتي كتلعب بربعة صباع، ها هما الاعدادات كلشي كاين. المهم كتدخل هادي عاوتاني، فاش كتدخل لها كيعطيوك الاعدادات ديال التليفون ديالك، وهذه اللي عجبتني وجربتهم. انا عندي الافان، جربتهم واعدادات الصراحه اللي واعرين، والله واعرين بزاف. ها هو التطبيق. مثلا عندك سامسونج جي ويت، كتدخل كيعطيوك حتى الدي بي اي وداكشي كامل اللي خاصك دير. اشعار نحيد الاشعار. بالنسبه لهنا كيطلعوا لك كما قلنا الاعدادات. بالنسبه لهاد الخاصيه كيطلعوا لك الشخصيات، مثلا بغيتي تدمج الوك مع يوسف مع بالوما مع موكو، يعني كيوريوك الشخصيات اللي تقدر تدمج مع بعضياتهم. كيف كتشوفوا صراحه التطبيق زوين وبزاف كيدوي عليه في فيسبوك وما كيبغيش يعطيو السميه ديالو. المهم السميه ديالو غتلقاوه في الوصف، غتلقاو كلشي في الوصف. وكاين هاد اللعيبه ديال الحيوانات. مثلا ندخلوا على الدب، كيبينوا لك المهارات ديالو، كيبينوا لك المهاره ديالو كلشي. صراحه هاد التطبيق انا عجبني بزاف، ونتمنى كلشي يدخلوا حيت غيفيدكم نتوما، غتجيبوا به الاعدادات كلشي. وصراحه زوين الاعدادات اللي كيعطي واعر واحد الدرجه اللي بزاف. انا عجبوني الاعدادات بزاف. المهم وندوزو للحاجه الثانيه خوتي اللي هي مسابقه على الحساب اللي كتشوفوا قدامكم هو سيرفر شرق. كيف كتشوفوا سيرفر شرق المنطقه مينا. ندخل البروفايل ديالو نشوفوه. المهم اللي عجبو الكونت يخلي الشروط ديال المسابقه، دير جيم فيديو، تابوني ما كنتيش مابوني، تبارطاجيه مع صحابك، وتخلي كومونتير بالنمره ديالك. حيت انا نختار اختيار عشوائي لواحد من الكومونتيرات، وغنتواصل معاه في واتساب وغنعطيه لكم. المهم خلينا نشوفوا السكنات اللي فيه. الكونت صراحه زوين، فيه شخصيات زوينين، فيه اللوك. المهم شوفوا الشخصيات، فيه اللوك، فيه جوتا، هاياتو. المهم فيه شخصيات زوينين، الفارو. المهم دخلوا السكنات، فيه هاد السكين ديال الماجيك كيوب، فيه هاد السكين عاوتاني ديال المتجر. فيه سكنات زوينين. هاد السكين كانت حط فابور. كونت ما كنلعبش بيه بزاف، بغيت ندير لكم عليه مسابقه، وبزاف اللي ما عندوش كونت داكشي علاش بغيت ندير لكم مسابقه. فيه هاد السكين هذا ديال الدياموند رويال، كاين في الدياموند. فيه هذا ديال الماجيك كيوب تا هو.
خوتي دعموني نوصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد ديال اللايكات. اي واحد تفرج في الفيديو يدير لايك ما خاسر والو اخويا. المهم نكمل الفيديو. سكنات اللي فيه هذا هاد اللبسة ديال الزومبي. فيه سكنات صراحة زوينين، ولكن الديفولي في هاد الكونت هو ناقص شوية في السلاحات، ولكن عادي راه تسبيني في الدياموند لوكي رويال وداكشي راه غتجيب سلاح. في هادي في هاد اللبسة. في هادي تاهي. المهم في شي سكنات لي زوينين بالنسبه للبنادم اللي ما كيشحنش ولا ما كيشوبيش ولا شي حاجه، راه هاد الكون زوين، يعني زوين بالنسبه ليه. في حجره وحده فيه. دوزو الباسي ديال الدريات نوريهم ليكم تما. في هاد اللبسة، تا هي سكنات ديال الدريات فيه شويه بزاف. في هادي ديال الفاير باس. في هادي تاهي ديال اللوكي رويال. في هاد اللبسة ديال الساحرات. في هادي تاهي كانت في دياموند رويال. شحال هادي تاهي. هاد اللبسة ما عرفتش فين حطها. في اللبسة ديال فابور، يعني في سي سكنات لي زوينين صراحة. شوفوا السكنات اللي فيه. المهم اللي عجبو الكونت قلت لكم الشروط، دير جيم الفيديو، تبارطاجي مع صحابك، لما كنتيش مابوني تابونا، شنو اخر، وتخلي كومونتير بالنمرة ديالك. اما الرقصات في هاد الرقصة دار بيبي شاك. في هاد الرقصات هاد الرقصة ديال الطوموبيلة. هاد الرقصة كتعجبني معرفتش ليه. هاد الرقصة ديال فابور، وهاد الرقصة هي كانت في الفاير باس. في هاد المركبة سكين ديال الفاير باس. ندوزو الحقيبات ديال الظهر. في هادي الشكارة ديال فابور، كانو حاطين فابور، هادي كانو حاطوها فابور. المهم هما الشكارات اللي فيه. ندوزو اللوح ديال التزلج. المهم فيه شي سكنات زوينين. هو جاني انا ناقصة في السلاحات اللي ناقص فيها، اما الشي الاخر بالعكس جاني زوين. كاين هذا ديال اللوت. وهما ديال البنات، كلشي كاين هما.
المهم عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، ما كنتوش مابونين تابوناو، خلينا نوصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد ديال اللايكات. في هذا السلاح الام 4 كيف قلت لكم راه في السلاحات ناقص شويه، في هذا الام 14 سكار، في هذا السكين وهذا السكين، هذا غير اللون دراغانوف في هذا السكين. بالنسبه للاس كا اس في هذا السكين تا هو اكس ام 8 فيها جوج الاسلحه الرشاشه. كاين هاد اليو ام بي ديال البويا، كاين هاد الام بي 5 في هاد الفي اس اس. المهم شي سكنات ديال السلاحات فيه ناقصين، داكشي اللي قلت لكم تا انا. شوت غان في هاد الطوفان وفي هاد ديال المدمر، وكاين هاد السمير القناصات في هادي وفي هادي، مسدسات اللي عادي ماشي شي حاجه. في هاد المقلة السكنات اللي فيه كاينه هادي، هاد جوج زروطات وهاد السيف. القبضة ما فيش. القنابل فيه هادو كيف كتشوفوا قدامكم. جدار بالنسبة للجفاء. المهم هاول الكونت. المهم عجبكم ما تنساوش ديروا لايك الفيديو، تبارطاجيوه مع صحابكم. ما كنتيش مابوني تابونا، وخلي كومونتير بالنمرة ديالك باش لا كنتي انت اللي ربحتي الفائز اللي غنختار غنتواصل معاه في واتساب، ولا ما كانش عنده واتساب يخلي اللين ديال الفيسبوك ديالو وغندوي معاه في الفيسبوك.